جود مورنينج، صباح الفل يا جدعان. يوم جديد من بريطانيا، معاكم نبيل غانم. اللي بيتفرج على الحلقه دلوقتي ما ينساش يعمل اشتراك سبسكرايب ويشير الفيديو كده. يومنا جديد النهارده، هنعمل فلوج على السريع، مفيش بقى لا قصه ولا كلام ده. اللي هيقابلني هصوره. اللي عايزني اعمل فيديو مخصوص عشان موضوع معين ان شاء الله اعمله قريب، بس عشان الموضوع لسه برضه قافل هنا في البلد عشان كورونا ده. بس لما ان شاء الله ترجع الحياه هيكون في فيديوهات ممتعه في الشارع زي الاول. قبل ما تبدا يومك طبيعي اساسي كوبايه القهوه، كوبايه الشاي. حاطين سخان بالكهرباء اللي باين ده في الحيطه عشان مفيش بقى تسخين ميه والكلام ده. شايفين المكان؟ فاكرين المكان ده من اخر فيديو بالظبط؟ كنت كلمتكم على الاجهزه اللي اترمت هنا وصاحبها مشي وما خدهاش وكده. المكان غيرت اللون بتاعه من اللون البني تقريبا للون الابيض من اللون ده. متعرفش جو بريطانيا ده، يعني الساعة دلوقتي مثلا تبقى بتشتي والساعة اللي بعديها شمس طالعة، ممكن اللي بعديها تكون -0. جو متقلب. أول ما ابتديت أعمل فلوجز كنت خايف أشيل الكاميرا وأمشي في الشارع، مش خايف، مكسوف شوية. الناس مش واخده اللي انت تتكلم في كاميرا وانت ماشي في الشارع، يعني لو الناس ما بتشوفك بتتكلم مع حد جنبك، بس فجأة الناس بتبص عليك، خصوصا ان هم اجانب هنا، يقولوا هو بيتكلم لمين، فما يعرفوش يعني ايه فلوجز. في ناس ممكن تعرف يعني ايه فلوجز، بس في نفس الوقت ما يعرفوش انا بتكلم لكاميرا، يعني فهيفكروني ان انا مثلا مجنون ولا حاجه. فلما اغلبيتهم بيقابلوني في الشارع يقولوا لي انت بتتكلم فلوجز، بتقول ايه في الكاميرا والكلام ده، ما يعرفوش الا انا فلوجر او يوتيوبر. بس دلوقتي اغلبيتهم خدوا عليا، خصوصا في المنطقه اللي انا بتكلم اللي انا عايش فيها دلوقتي. هاخدكم بقى في جوله دلوقتي في المكان اللي انا ساكن فيه واوريكم ازاي الحياه هنا عامله ايه. فاضل على رمضان تقريبا بتاع حوالي 16 يوم 17 يوم دلوقتي، ما بعدش. طبعا رمضان هيجي في الوقت اللي احنا كلنا هنرجع الشغل فيه. يعني انا دلوقتي في الفال او لسه تحت الحجر الصحي بسبب فيروس كورونا في بريطانيا هنا، فيوم ما هنرجع الشغل هيكون اول يوم رمضان او تاني يوم رمضان تقريبا، فهيكون صعب بالنسبه لنا شويه. هترجع هتشتغل، هتكون صايم، قوانين جديده هتبقى اكثر صرامه شويه، فربنا يسهل بقى الحال ورمضان السنه دي يكون حلو كده وعلينا كده، مقارنه ببعض الدول التانية. يعني بعض الدول التانية الحياه عاديه خالص ورجعت ومفيش اي مشاكل، بس هنا معرفش ايه اللي حصل. يعني هنا عشان جسمهم مش اللي هو قوي قوي، فتلاقيهم بيقعوا فرخه ورا التاني، فربنا يسهل الحال. العلامه اللي ورايا دي معناها اللي انت ممكن تسوق دلوقتي عادي 70 ميل في الساعه، دي العلامه اللي هي تلاقيها سودا كده. اللي متابع فيديوهاتي من زمان اكيد شاف المكان اللي انا ماشي فيه دلوقتي ده. المكان اللي انا ماشي فيه دلوقتي ده يعتبر جزء من ارياف بريطانيا. انا عايش في ارياف بريطانيا، انا مش عايش في المدن الكبيره، لان انت لو عشت في المدن الكبيره، انا اتكلمت عن الموضوع ده 100 مره في الفلوجات بتاعتي، اغلى شويه. يعني مدينه زي مثلا ليفربول، مدينه زي مثلا لندن العاصمه، مدينه مانشستر، المدن الكبيره، كل ما سكنت في المدن الكبيره دي كل ما الموضوع هيكون اغلى شويه. طبعا اغلى في موضوع الايجار، اغلى في موضوع المواصلات، لان هتتنقل طبعا مدينه كبيره فهتركب مواصلات، الا لو انت عندك عربيه ده موضوع تاني.
بس انا بتكلم على موضوع السكن. بس في نفس الوقت بيبقى ليها مثلا ايجابيات شويه. الايجابيات اللي انت بتبقى تلاقي هناك فرص عمل كتير، يعني بتلاقي اكتر من مكان محتاجين شغل. لو انت بتدور على شغل بتلاقي حاجات اللي هي مثلا سوبر ماركت، متاجر كبيره والكلام ده، فتلاقي كل حاجه هناك. انت يعني مش هتلاقيها في المدن الصغيره. عشان مثلا انا اروح اعمل شوبينج في المدن في المدينه الصغيره اللي انا عايش فيها دي، بضطر ان انا اسافر واروح مدن الكبيره والكلام ده. هتلاقي الموضوع صعب شويه، اللي انت تتأقلم في المكان اللي انت عايز تتأقلم فيه. هي دي بقى النقطة اللي انا بحاول انا اوصلها للناس اللي عايزة تيجي تسافر بريطانيا او جاية بريطانيا قريب والكلام ده. حاول تتأقلم في مكان رخيص شوية عشان تكتشف بريطانيا. وبعدين بريطانيا مش بس لندن والبيج بن والبرج اللي انت بتشوفه في الاعلانات على طول ده، لا خالص. انجلترا فيها اماكن كتير. ويلز اللي هي جزء من المملكه المتحده دي قطعه من الجنه، جميله جدا، انا نفسي اروحها. بس مشكلتي ان انا لما اروح مدن كبيره زي دي مش هلاقي يعني المساعده شويه هناك، لان انا اغلبيه الناس اللي انا عرفتهم هنا خلاص بقى. فزي ما انتم شايفين دي كلها الارياف، لو انتوا كنتوا متابعين الفلوجز بتاعي من زمان والكلام ده. فهي دي بريطانيا، او هي دي ارياف بريطانيا. انا كنت عملت كذا فيديو عن ارياف بريطانيا من حوالي 6 شهور 7 شهور، كنت اتكلمت عن الموضوع ده، ايه الفرق ما بين ارياف بريطانيا وايه الفرق ما بين انك اصلا تعيش في المدن بتاعت بريطانيا. فاتكلمت عن الموضوع ده، قد ايه انت ممكن تبقى ليك عندك ايجابيات هناك وفي نفس الوقت سلبيات. يعني لو انت عندك اطفال ما انصحكش ان انت تعيش في مدينه كبيره، ولو عشت في مدينه كبيره حاول تشوف المكان المناسب للاطفال بتاعتك. يعني حاول خصوصا المدرسه، لان المدارس هنا برضو مش كلها كويسه. في مدارس على مستوى عالي جدا بيستخدموا المناهج او طرق التعليم هناك، وفي مدارس برضو اللي هي مش قد كده. فحاول برضو تختار المكان اللي ولادك هيبقوا جزء منه والكلام ده. الا لو انت مثلا عايز تبقى لوحدك، او لو انت لوحدك هيكون لها موضوع تاني خالص. يعني بص الكوبري، انا قلت الكوبري ده بيودي على لندن، بس الطريق اللي انا ماشي عليه فيه ده هو ده الطريق اللي بيوديك على العاصمة البريطانية. مع اننا في حظر دلوقتي، بس مفيش اي نوع من انواع الحظر. يعني الناس ماشية عادي، ولا تحس ان اي حد خالص قاعد في بيته. انا اول واحد مش قاعد في بيتي، بس انا السبب الرئيسي ان انا طلعت بره البيت اللي انا عايز ابقى اعمل فلوجز، عايز ابقى على تواصل معاكم، مش عايز اغيب عنكم كتير. يعني بحاول ماكسيمم ان انا اعمل فيديوهين في الاسبوع، لان انا شايف ان فيديو واحد مش كفايه خالص. هوريكم شويه اسعار على السريع، لان المنطقه اللي انا ساكن فيها منطقه تحت الانشاء، منطقه جديده، فحاطين اسعار او حاطين يفط بكام البيت بالتقسيط، المنطقه اللي انت ساكن فيها بتكلفك كام، الكلام ده. فانا هحاول اوريكم في يافطه هناك دلوقتي، هحاول انا اوريكم السعر وشكل البيت عامل ازاي، والبيت الافرج بتاعه، السعر بتاعه. اي بيت هنا الافرج بتاعه تقريبا بتاع بحوالي في المنطقه اللي انا ماشي فيها دلوقتي دي بتبقى حوالي مثلا هقول بتاع اقول من 300,000 ل 350 وانت طالع بقى. يعني عشان البيوت هنا كمان جديده شويه، فتلاقي الموضوع موضوع فلوس شويه. يعني مثلا البيت اللي على شمال اللي على يميني ده ثمنه هقول بتاع حوالي 350 400,000
البيت اللي ورايا ده بالظبط في الفريم. طبعا مش هصور البيت عشان الناس برضو بيبقى قاعدين جوه البيوت، فبيبقوا شايفين اللي رايح واللي جاي. فلو وجهت الكاميرا على البيت انا ممكن اتكلم كده تصوير عادي في الشارع ليجو، يعني مفيش اي حد ممكن يقول لي انت بتعمل ايه ما بتعملش ايه. بس اللي انت تصور بيت حد برضو انت ما ترضاش على نفسك. يعني لو واحد شايل كاميرا وحابب اللي هو يصور بيتك، انت هتطلع له بره، انت بتصور على ايه؟ ف ده من النوع اللي انا ما بحبش اعملها صراحه يعني. وبعدين انا بتجنب على قد ما بقدر ان انا اصور نفسي في المنطقه اللي انا ساكن فيها، لان برضو الجيران برضو يعني انت فاهم حته البرايفسي او حته الخصوصيه شويه. انا ما بحبش يعني احط نفسي في مواقف ملهاش لازمه، اللي هي مثلا حد يقول لك انت بتصور ايه، انت بتصورنا ليه، بتصور الشارع ليه، خصوصا في اطفال حواليك. فانا على قد ما بقدر ما بحاولش ان انا اصور المكان اللي انا عايش فيه. لما بطلع بره بقى بخش مثلا يعني المدينه الكبيره بتاعت نورش اللي انا عايش فيها دي، بحاول ان انا اصور هناك على قد ما اقدر. بس احنا في لوك داون ستيل، اللوك داون عامل مشكله كبيره جدا هنا في بريطانيا. فان شاء الله يوم 12 ابريل كلنا راجعين وهتبقى الحياه عاديه تاني خالص. بس مفيش سفر بره البلد، مفيش اللي واحد يسافر بره البلد من غير سبب مقنع. لازم يكون عندك سبب مقنع جدا ان انت تسافر، الا ولو ما عندكش سبب مقنع هيهبدوك 5000 جنيه غرامه. فما انصحكش ان انت تعمل اي حاجه من دي. ووصلت البيت. عندنا جيران جديده جات لنا، اتكلمت معاهم شويه. بس هنا مشكله الجيران في بريطانيا ما فيش، مش يعني اغلبيتهم. المنطقه اللي انا ساكن فيها انا مش حاببها صراحه. يعني المنطقه اللي انا ساكن فيها منطقه كل واحد عايش في بيته وملوش دعوه بالجار بتاعه، محدش بيتكلم مع الجيران هنا خالص. بس في مناطق تانية، يعني المنطقه اللي انا كنت ساكن قبل ما انقل هنا كنت يعني عارف الجار اللي جنبي، الجار اللي جنبي. بس في نفس الوقت كل واحد بيروح شغله، يعني مفيش حد يطلع بره البيت اللي انت فاهم قعدة المصطبة دي، لا. بس في نفس الوقت هنا كل واحد بيحترم جاره. ده احلى حاجة عجباني هنا في بريطانيا. بس اللي جاري ما فيش اي موضوع تواصل خالص معاه، يعني انا حتى ما اعرفش اسمه ايه. تخيل بقى. وصلت البيت. خلينا اشرح لكم ازاي البيوت بتاعت بريطانيا عامله ازاي من جوه. مش من جوه يعني مثلا الجاردن اللي محاوطه البيت، لان كل بيت هنا، مش كله برضو، اغلبيه البيوت هنا على حسب اللي انت عايزه بالظبط بيبقى عندها جاردن او حديقه زي اللي ورايا دي كده بالظبط. اغلبيه البيوت في بريطانيا بيبقى عندها اللي هو المخزن الصغير ده، بيسموه الشد. زي ما انتم شايفين المخزن الصغير ده بتحط فيه الحاجات اللي انت ما انتش عايزها، الحاجات اللي انت زياده عندك في البيت، كراكيب، الكلام ده جوه. ده طبعا بجانب الجراج زي ما انتم شايفينه ده الجراج اللي انت عندك عربيه بتحطها جوه وبس على كده. الفنس بقى او السور اللي بيفصل بينك وبين الجار بتاعك. كل بيت هنا زي ما انتم شايفين السور اللي هو الاصفر اللي ورايا دوت، كل بيت هنا بيبقى فيه سور بيبقى فاصل بينه وبين الجار. طبيعي تلاقي الكلام ده في اي مكان عامه. بس السور ده جزء منه انا بملكه والجزء التاني جاري بيملكه. يعني مش واحد بس اللي بيملك السور كله عشان هو اتكسر انت تصلحه والكلام ده، لا، بيبقى متقسم ما بين البيتين زي ما انتم شايفين. بيجي لي بقى ساعات طلبات على الانستجرام، على الفيسبوك. في ناس عايزه تعمل فيديو مشترك بيني وبينهم. انا ما عنديش ادنى مانع، بس المشكله انت ساعات او انتي ساعات عايزين تعملوا مقارنات على حاجات انا اوريدي عملتها على القناه وما جابتش مشاهدات. ممكن عشان القناه بتاعتي لسه صغيره، ممكن عشان طريقة المونتاج برضو مش احترافية،
بس لما اوصل ان شاء الله لعدد معين من المشتركين على القناة والبلد تفتح تاني، عشان لسه عندنا في حظر برضه زي ما قلت من كذا دقيقة، ان شاء الله هعمل اي محتوى واي تعاون مع حد في اليوتيوب، فان شاء الله.